السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال لي فونكسيون دو فاريابل بالنسبة للموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا واحد الحاجة ضرورية اكستريمون لوكال. قبل ما نشوفوا هاد البارتي هادي خاصنا نراجعوا واحد البارتي ساهلة بزاف ولكن ضروري ندوزو فيها، وهي كرواسون ديكرواسون. نبداو البارتي ديالنا سوا اف واحد الفونكسيون ديريفابل اون اي واحد اي وهو مجال ضمن ار، حيث ان هاد اف فوقاش كنقولوا انها كرواسونت بالنسبه لواحد المجال اي الا كانت اف دو اكس بريم الاشتقاق ديال الفونكسيون بوزيتيف. الا كانت بوزيتيف كنقولوا انها كرواسونت، حيث ان اكس كينتمي لذاك المجال ديال اي صافي. الوغ وفوقاش كنقولوا ان ديك كرواسون كنحسبوا سي سامبل، كنحسبوا اشتقاق. كان نيجاتيف كنقولوا انها ديكرواسون، حيث ان اكس كينتمي لذاك المجال اي. الوغ فوقاش كنقولوا انها ستريكتومون كرواسون ستريكتومون ديكرواسون، هذه ضروريه، هذه كيعتمد عليها البروف. ماشي تكون اكبر قطعا بحال هكا اف دو اكس بريم اكبر قطعا وتكتب له نتايا كرواسونت يضرب لك على كل شيء، خاص تكتب له ستريكتومون كرواسونت الا كانت اكبر قطعا. اما الا كانت اكبر او تساوي كتقول له انها كرواسونت، ماشي كتقول له انها ستريكتومون كرواسونت. سي بيان، هاد المفردات هادو ضروري تحطهم في ليكزام. الو بالنسبه ستريكتومون كرواسون كما قلنا انها اكبر قطعا ماشي اكبر وتساوي، وبالنسبه لديك ستريكتومون ديك كرواسون كتكون اصغر قطعات من الزيرو صافي. كما العاده بوغ اكس ابارتونون ا اي. بالنسبه لهاد كرواسون دي كرواسون راه فهمناها سي سامبل. حنا نركزوا غير على ستريكتومون، هي فاش في ليكزام كنساوها ستريكتومون، نركزوا لي على ستريكتومون كرواسون ستريكتومون دي كرواسون. الوغ نشوفوا دابا واحد البروبوزيسيون ضروريه هذه كتنساهل. سي اف اي ديريفابل اون ا، الا كانت اف كتقبل واحد ديريفابل واحد البوان ا، فإن امبليك كما كتشوفوا هذه امبليك اف اي كونتيني اون ا صافي. ديريفابل الوغ كونتيني، كونتيني ماشي توجور ديريفابل صافي، يعني ان لي ريسيبروك هنا نو با فغي، ليكس ما كيكونش توجور فري صافي. الوغ نشوفوا دابا واحد البروبوزيسيون اخرى. كما كنشوفوا سوا اف عندنا واحد اف ادمي ان اكستريمون لوكال، الا كانت اف كتقبل لنا واحد اكستريمون لوكال اون ا، فان اف ديريفابل اون ا امبليك اف دو بريم ديال داك البوان اللي قلنا انها اكستريم لوكال فوق داك البوان ا ايكال زيرو صافي. بالنسبه لاكس نو با فغي، ماشي الا كانت اف ديريفابل و اف بريم دو ا ايكال زيرو يعني انها اكستريمون لوكال. لا ندير واحد اكزومبل. الا كانت عندنا بحال اف دو اكس، نديرو عندنا اف دو اكس ايكال اكس اس 3، هادي ما تكونش عندنا اكستريمون لوكال صافي، لان هادي تكون بحال هكا. الو قلنا نحسبوا الاشتقاق ديال هادي. الا حسبنا الاشتقاق ديال هادي هو ليميت ديال اكس اس 3 موان زيرو في البوان زيرو، حنا نحسبوا الاشتقاق، نحسبوا اف بريم في البوان زيرو ياك زيرو هي ا صافي. نشوفوا واش اكستريمون لوكال في ا صافي، يعني نحسبوا ليميت في الزيرو. هنا اكس موان زيرو شحال تساوينا ليميت ديال اكس او كاري في اكس يمشي لزيرو، يعني كتساوي لنا زيرو. يعني تحققت لو كونديسيون اف ديريفابل اون زيرو اي اف بريم دو زيرو كتساوي لنا زيرو، تحققت لو كونديسيون. ولكن هذه نو با اكستريمون لوكال، لان هذه تكون على هذا الشكل هكا بحال قلتي هكا، تكون بحال هكا. يعني شكون فوقاش كنقولوا انها اكستريمون لوكال؟ الا كانت بحال هكا اكستريمون لوكال بحال هكا تزايديه وعاود تناقصيه، كنقولوا انها اكستريمون لوكال، كتقبل واحد اكستريمون لوكال صافي. ولا دايره بحال هكا، ها هو داير اكستريمون لوكال هنا. اما هذه دايره بحال هكا. اما الا كانت بحال هكا نو با اكستريمون لوكال بحال هكا، ما كاينش واحد اللعيبه. اما الا كانت هكا معوجه هنايا كنقولوا انها كتقبل واحد اكستريمون لوكال صافي. مزيان، هاد بالنسبه لك اكستريمون لوكال غنفهموها مزيان في البارتي الجايه ان شاء الله. نشوفوا البارتي الجايه باش نفهموا اكزاكتومون شكون هي اكستريمون لوكال. بالنسبه لهاد البارتي هادي نشوفوا واحد المصطلحات ضروريين بالنسبه لهاد الكور هذا. اول حاجه شكون هو بوين كريتيك؟ بوين كريتيك وهي البوين اللي كنشوفوا الاشتقاق ديال اف دو واحد الفونكسيون وكنعوضوها في داك الفونكسيون كتعطينا زيرو، كتسمى ديك البوين باش عوضنا ديك الفونكسيون كتسمى بوين كريتيك. كيفاش هادشي؟ يعني درنا اكزومبل هنايا، يعني اي اكزومبل اف دو اكس نديرو شي اكزومبل بسيط بحال اكس او كاري سي تري بيان. غنشوفو البوين كريتيك ديالها شحال هو. الا درنا الاشتقاق ديال هادي شحال غتعطينا اف بريم دو اكس؟ شحال تعطينا جوج اكس. فوقاش كتنعدم هادي في الصفر، يعني ان اف
بريم دي زيرو إيكال زيرو. هذه هي يعني أن الزيرو هي بوان كريتيك بالنسبة للصفر. سي سامبل. بوان كريتيك يعني أن صفر هي أن بوان كريتيك دو إف. صافي سي سامبل بالنسبة لهذا الكريتيك حنا فهمناها. نشوفو البارتي الأخرى. سي بيان. ألوغ غادي نشوفو أول حاجة اف ادمي ان ماكسيموم لوكال. فوقاش كنقولوا ان اف كتقبلنا واحد ماكسيموم لوكال؟ الا كان اف دو اكس زيرو اكبر قطعا من اف دو اكس. صافي كنحسبوا باش نحددوها شي سامبل. يا مطلبه كنا كنقولوا مكبوره مصغوره هي هذه. يعني الا جينا نحسبوا اكزومبل، ماشي اكزومبل بسيط بحال اف دو اكس. اف دو اكس ايكال اكس او كاري زائد جوج اكس. اكزومبل بحال هكا. الوغ كما كنلاحظوا نحسبوا اف بريم هو الاول. خاصنا نحددوا اول حاجه البوان كريتيك، يعني خاصنا نحسبوا اف دو بوان اكس شحال كتساوي. كتساوي جوج اكس زائد جوج. متفقين معايا؟ سي تري بيان. كنشوفوا فين كتعاد مالي، يعني كنهزو هادي جوج اكس زائد جوج كيساوي زيرو. يعني ان اكس شحال كيساوي ناقص واحد. سي تري بيان. يعني بوان كريتيك هي ناقص واحد. صافي اش كنجيو حنا؟ كنجيو كنرسمو الجدول ديالنا، جدول صافي ديال طابلو دو فارياسيون. صافي الوغ كنحطو اف بريم دو اكس. صافي عندنا هنا ا اكس زائد بي، يعني اشاره ا منها جي وعكس اشاره ا منها جي. شكون هي بوان كريتيك؟ هي ناقص واحد. كنحطو بلوس لانفيني هنايا، موان لانفيني بلوس لانفيني، عفوا موان لانفيني بلوس لانفيني. صافي منها جي اشاره ا. اشاره ا عندنا بوزيتيف يعني بلوس، وهنا موان. الا شتي يعني انه كياخذ لنا هكا وهكا. هاد البوين هادي كنسميوها اف موان زان. اشنو كتسمى؟ اش كتسمى لنا هادي؟ كتسمى لنا لو مينيموم لوكال. يعني لو مينيموم ماشي لو ماكسيموم. لو ماكسيموم هي الا طلعت لفوق. اكزومبل نديرو حنا لو ماكسيموم، يعني الا كانت عندنا موان هنايا نديرو موان هنايا باش تطلع لنا هي هادي. يعني الاشتقاق ديال هذا هو موان، يعني هذا غادي يزيد ناقص هنا وهنا تولي زائد، يعني غتولي ان زائد، يعني غتولي لنا هنا اشاره ا. شحال هو اشاره ا؟ ناقص واحد ناقص اشاره ا زائد واحد. سي تري بيان. دابا طلع لنا كما كنشوفوا هابطه ونازله. يعني هاد البوين هادي اللي سميناها اف 1 هي كتسمى لو ماكسيموم لوكال، والاخرى اللي درنا هي لي مينيموم لوكال. صافي سي سامبل. هذا هو الماكسيموم وهذا هو لي مينيموم بالنسبه للتطبيق درناه. دابا بالنسبه للرسم سي سامبل. نديرو حنايا الرسم. ها نتايا تبع معايا باش تفهم. الوغ نديرو اكزومبل داير بحال هكا، طالع داير هكا وهكا وهكا، داير بحال هكا وداير هنايا. الوغ الا قالك حدد لي لو ماكسيموم لوكال. لو ماكسيموم لوكال هنا عندنا جوج. شكون هما؟ ها هي الاولى وها هي الثانيه. هادو ماكسيموم لوكال. علاش؟ لان كما كنشوفوا هاد البوين هنا التنازليه، شوف هنا تزايديه وهنا تنازليه. يعني هاد البوين كتسمى ماكسيموم لوكال. صافي وحتى هنا تنازليه طاق بوين ماكسيموم لوكال. شحال عندنا من هذاك مينيموم لوكال؟ مينيموم لوكال هي هادي. ها وحده ها الجوجه جوج. سي تري بيان. لي مينيموم لوكال. صافي سي تري بيان. الوغ بالنسبه للرسم سي سامبل، ولكن بالنسبه لواحد المجال هنا هذا هو المجال، مجال اي. يعني حنا سمينا اي، يعني نقولوا ان هذا هو المجال اي. صافي هذا هو المجال باش نحددو. هي في المجال كتحدد داك الماكسيموم اللي مينيموم لوكال بالنسبه لذاك المجال. سي سامبل. والتعريف البسيط بسيط بزاف وهو هذا، هو ان فوقاش كنقولوا ان اكس 0 اي ان ماكسيموم جلوبال، وهو زعما انه اكبر ماكسيموم عندنا. صافي بحال داك الرسم اللي رسمنا دابا بحال هكا. نقولوا حنا درنا شي رسم بحال هكا فين راه ماكسيموم جلوبال. وهذا ولا هذا هو نو ماكسيموم جلوبال. اما هذا كما كنشوفوا انه صغير عليه، كنشوفوا جلوبال. لو مينيموم جلوبال نفس الحاجه بالنسبه للمينيموم جلوبال. سي سامبل.
نتمنى لكم انكم فهمتوا هادو ماكسيموم جلوبال مينيموم جلوبال. الوغ البارتي الثانيه ان شاء الله غادي نشوفوا تيوريم دو غول، ونكملوا التمارين ديالنا، ونكملوا الكور ديالنا ان شاء الله. وبالنسبه للتمارين صيفطوا لنا تديات في الجروب فيسبوك، في الباج فيسبوك كتبوا غير في فيسبوك كتبوا اكزومارو كتخرج لكم الباج صافي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.